I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. السلام عليكم يا بابيون، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير فيما كنتم فيما كتشوفوني حاليا. دونك في هذا الفيديو هذه بغيت نبارطاجي معكم المنتوجات او البرودويات اللي تنستعمل وكنت كنستعملهم وتسالوا عليا. بغيت نبارطاجي معكم نقول لكم واش توب ولا فلوب. دونك نبدا باول حاجه هي الشعر، لان هي الاكسسوار اللي مطلوبه ليا وكتطلبوها ليا بزاف في انستغرام، لان شفتوا طول ديال الشعر ديالي طوال. كتقولوا لي واش كديري شي شامبوان اللي كيطول الشعر. دونك شامبوان انا اللي كنت كنستعمل ليا لونطون، يعني ماشي دابا، هو هذا نتاع اورغانيكا اللي زوينين حيت مخدومين كيعاونوا الشعر يطول، حيت مخدومين بالزيت نتاع الخروع لويل دو ريسان. وانا دابا كناخذ من عندهم بلوس لي ماسك، لان لي ماسك هو اللي كناخذ بزاف اكثر. علاش؟ حيت كيخلي الشعر غزال، الريحه تتبقى فيه، ايدغاتاسيون، كلشي يطوب. انا بلوس اللي حمقني بزاف هو الماسك ديالهم، يعني توب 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 توب، يعني بزدوده ناخذهم. وبغيت نقول لكم كيديروا سوفون لي فونت بريفي او بوتي بريفي لي بروموسيون فيهم. دونك بالنسبه للبنات اللي بغاو ياخذوهم بثمن رخيص راه ما تيكونش غالي تما، يعني غتلقاو دي بيل بري. ثاني شامبوان اللي استعملته عجبني، ولكن مالوغوزمون شعري تشوك به، ما عرفتش علاش. وبورطون برودوي زوين، ريحته زوينه، فاش كتكوني تحت الماء تيكون زوين، ما فيه خالي من بيو خالي من المواد، ما فيه لا سيليكون لا بارابين لا كولورون لا سلفات لا والو ما فيه. وهما سميتو انرجي فروي، وثمنه رخيص بزاف بزاف بزاف، وكاين بزاف ديال الانواع ديالو، يعني كل وحده كتاخذ على حسب نوعيه الشعر. وهذا مهم بزاف البنات، كل وحده تاخذ اللي شعرك دابا باغ شعرك حاليا دهني، غتمشي تاخدي نتاع شعر دهني، ما غاداش تمشي تاخدي نتاع اللي كيعطي لا بريونس. شعرك يعني كيبان بحال اللي باهت اللون ديالو، يعني واحد لا كولور ديالو ما فيهش ديك لا بريونس، كتمشي كتاخدي ديال لا بريونس. انا هاد الجوج هادو اللي فاش كنشوف شعري ما بقاش كيعطيني لا بريونس، فاش كيكون مزيت اللي كيعجبوني نتاع ديسنج. بالنسبه للشعر المزيت كناخذ الخضر احسن واحد البنات، يعني في ميم با سيمانه غادي تشوفي لا ديفيرونس. وبالنسبه للشعر اللي باش يعطي لا بريونس خذوا اللي فيه لي بايات بالفيولي، هذاك زوين بزاف. مي من الاحسن تاخذوا لا غام كلها باش تبان لكم الريزولطا. يعني هذا بور موا حشومه بين وبين ما قدرتش نكملو، حيت نكمل شامبوان مي لابخي شامبوان هو دا مازال عامر، حيت تو سامبلومون شعري كان تشوك ليا ما وقفوش، مولف داكشي شيميك ما عندوش مع الطبيعي. شي واحد اللي ما عندوش مع داكشي الطبيعي هو شعري ولف ليا كنت دق. ابخي هادو ديال فروكتوس اوسي زوينين اللي فيهم بجل ديال الالويرا، حتى هو توب عجبني. خديت غير هو شامبوان ديالو ما عرفت كي استعملته. اوسي جربت هادو ديال ايبروشي باسكو كنت مشيت شريتهم، كانت عندي لا كارت ومشيت شريتهم. اي با مال، اي سون با مال بصراحه. جوج قراعات نساليتهم، اي سون بيان، عجبوني بصراحه. ومي مهم الا عاودوا، يعني فاش كنمشي لايبروشي كنمشي باش يوتيليزي ديك لا كارت سيغار فاش كناخذهم، مي غادي ما نقدر نعاود نشريه. ابخي اوسي جربت هذا نتاع شوارزكوف، هذاك اللي دايرها ديما كنقولها لما كوزين، تنقول لها سير شوفي هذاك البرودوي ديال هذاك اللي داير راسو يعني. دونك هذا اوسي زوينين، ولكن فيهم لي برودوي بالنسبه للبنات اللي تيقلبوا على شي حاجه ناتوريل ما نصحكمش به. ابخي اون سو مومون حاليا شنو كنستعمل؟ هي القرعه الثانيه. اون سو مومون كنستعمل هاد هيربال ايسونس، اوي هي هاد ايربال ايسونس اللي هما اللي كنستعملهم. هادي واحد 4 شهور وانا كنستعمل هاد لا مارك هادي، بصراحه زوينه بزاف. هذا انا اللي خديت ما فيهش غير الكولورون والجلوتين، مي فيه سلفات والبارابين وداكشي الاخر فيه، يعني ما تمشيوش غالطين تشوفوا غير واحد 0% وتقولوا كو يسون ناتوريل. نو هادو بالضبط، هاد اللي فيهم ايدغاتاسيون ديال الكوكونات ميلك، فيهم كلكو
حداك النهار كنتو سولتوني في انستغرام فاش وريتهم لكم قلتوا لي راه كاينين اللي كيسون ناتوريل، مي انا هذا ما عنديش ناتوريل، فيه كيلكو برودوي ولكن شعري كان في واحد الحاله ومع لو كوكونات الى ايدغاتي. الصراحه هذا الى ايدغاتي وانا شعري كان محتاج الايدغاتاسيون. دونك دابا ملي شعري الي بيان ايدغاتي ما يخصنيش نبقى نستعمل هذا. دايوغ لابري شامبوان اللي بقى فيه شي شويه من شامبوان ديجا سالي. اوبس. دونك سالينا من الشامبوان غادي ندوزو لابري شامبوان او الماسك. لي توب لي ماسك اللي كنستعمل حاليا هما هادو تاع غارنيي فركتوس سون مانيفيك. هذا سيرتو ديال البنان، هذا غزال بزاف واخا الثمن ديالهم شويه طالع، مي يستاهل البنات. كاين هذا وسيف نتاع لالوي فيرا حتى هو زويون. قولوا لي اين هو فيهم اللي استعملته. هذا ديال البنان اللي حتى هو تتبقى الريحه ديالو زوينه. دايوغ خفتو كليتو حتى كلينيت. ابخي من اكسيون كناخذ ليا والتسنيم دي فوا شعرها دي فاش انا جينيرالمون تسنيم ما كنمشطوش كاع شعرنا حنايا في الحمام، يعني فاش كيكون بازك ما كنمشطوش. حتى سيرتو اللي كان عندها لينو ما كنسطرش راسي معاهم، كنخليهم كنغسلها بالشامبوان نخليه صافي يتزادوا هذوك لينو كلشي. حتى كنسالي كنستعمل لها هذا الزرق هذا غتلقاو في اكسيون زوين بزاف بزيت الارغان. غزال هذيك لويل المهم سون سولفات، هذا غير السولفات اللي ما فيه شيء. هذا زوين. اوسي عندهم في اكسيون البنات اللي تيمشيو اكسيون باسكو جو سي بزاف الناس اللي كيمشيو لاكسيون كاين هاد اكسترا فوليوم. هاد اكسترا فوليوم عندهم حتى هو يعني كان زوين. دايوغ صافي نقراها ساليتها تالمون زوين بزاف. دابا بغيت نهضر لكم على هاد المخماريه. بصراحه هاد المخماريه وداكشي بالعود وبالعطور فريمون تيعجبوني بزاف. كنت خديتها من عند نايا كرياسيون اللي عندها مخماريه، عندها العطور، عندها المهم بزاف ديال لي برودوي اللي زوينين، ريحتها تتحمق. دايوغ هادي انا خديتها مذهله، وانتي كتقولي لها بلي برودوي شنو بغيتي، الريحه اللي بغيتي يا ودي او العطر اللي باغا تشمي في هذيك لا كريم. انا خديت مذهله، كتعجبني مذهله، تتعجبني بزاف الريحه ديالها. دايوغ تناخذ الروح ديالها ديما وكنبقى نصغب بهم بزاف ديال الحوايج. مي بالنسبه للبنات اللي يعني ديجا صغبت مخماريه الا بغيتو نبارطاجيها معكم، مي بالنسبه للبنات اللي ما فيهم اللي صغب كاينه نايا كرياسيون اللي كتبيعهم الصراحه وزوينين. انا كنستعملهم حتى الشعر لان تي دي فوا كتخلي الريحه في الشعر زويونه، وسيرتو دي فوا قبل ما ندير الريحه تنستعملها وكتثبت ليا الريحه اكثر. اون توكا هادو انا كنت خديتهم عندها زوينين، وعندها دابا وقيلا دارت زويتات اخرين ايتو ما عرفتش شنو دارت اكزاكتومون. مي هادو كنت استعملتهم عندها حتى هما زوينين تساويه. ابخي اوسي شنو غنهضر لكم على لي اونتي سيرم. دونك احسن اونتي سيرم استعملت واللي نيت كنستعملهم بزاف ودغيا كيتسالاو وكيكوفريو زوينين ديال ماي بيلين. هادو احسن اونتي سيرم غادي تلقاوه عندهم، يعني لدرجه انني كاع تناكلهم. هادو زوينين بزاف. اوسي كنت استعملت هذا من عند ايسونس، حتى هو كان كيجيني براتيك ستيلو، غير كندور سيرتو باش كنكوريجي تحت الحجبان ديالي كيجيني زوين، ولا لي كونتور ديال لي ليغ سيرتو فيهم هاد الشيته هادي طا با بيزون باش عاد تاخدي شيته اخرى. دابا غادي ندوز معكم لي جيل دوش. الصراحه ما جمعتش بزاف ديال لي جيل دوش وبقيت كنبدل كل مره وشنو. دونك غنبارطاجي معكم هذا اللي كنستعمل. كناخذ غروند فورما من لا فارماسي تاع اس بي ار اللي فريمون زويون وكيخلي لا بو دي دوس، ما تيخليهاش يعني ناشفه، واللي زوين فيه كو لي ناتوريل وكتستعمليه حتى للدراري الصغار لي بيبي والكبار وكلشي كيستعمل. دونك كنت خديت الغروند فورما والصراحه ما ندمتش عليه، كان زوين. ابخي اوسي من عند لا روش بوزي هاد لو لافونت. هذا اون فيت هذا زيت وجيل دوش او ميم طون. فاش دي فوا ما كاين لابو ديالي كنحس بها كتنشف وما عنديش الوقت باش نستعمل كريم هيدراتونط مور ما غادي ندوش، كنستعمل هذا
واخا ريحته صراحه كتجيني شويه ما عجبتنيش بزاف. ريحته جاتني بحال ديال المهم ما عجبتنيش انايا ريحته، مي ليسونسيال كو كيخلي لي لابو بيان هيدراتي، هذا هو المهم. دونك دايوغ بقى فيه واحد شويه. ابري اوسي فاش كنبغي ندير لي بان موسون اللي تيحمقني هذا كنت كنلقاه في اكسيون وكيكون حتى في كرويدفالت. غزال البنات عرفتو كي كيخلي واحد الريحه كي كيطلق لاموس في لو بان. بالنسبه للبنات اللي كيحمقوا على لو بان نصحكم تاخذوا هذا، ما تندموش عليه. ابري شنو اخر؟ لو ميور كي سون توب كاع لي جل دوش ديالهم زوينين ريتوالز. دايوغ الاحمر سهله مي ما عرفتش فين لوحتو، جو بونس سيغمون كنت كنجمع ولا لوحتو لانني هذا كنستعملو بزاف بزاف بزاف، و حتى هو تيخلي لابو بيان هيدرات. يعني واخا ما غاداش ديري لها شي كريم. بالنسبه دابا لي كريم انا كنحماق على الكريم، الا ما كانش عندي كاع كريم كنستعمل غير زيت الكوك. وحتى هاد احسن زيوت الكوك اللي استعملت يعني من احسنهم كاملين للشعر للجسم كلشي هادوام. سي لي ميور احسن وحدين واحسن زيت كوك جربت هو ديال وام. شي حاجه اللي توب وما غاليش. يعني هاد البرو ديال 500 غرام تيديروا قيله ميم با 15 اورو. فريمون عندهم لي برودوي ديال الشعر وناتوريل زوين. ومن عندهم كنت خديت الزيت نتاع لويل دو موطارد ولويل دو ريسان. من عندهم زيوت بصراحه زوينين. شفتوا زيت الكوك ديالو زوين بصراحه، حسن لا علاقه مع هذوك الزيوت الكوك اللي كنستعمل. سينون كاين هذا نتاع لو بوتي مارسيي حتى هو زوين الريحه ديالو. دايوغ راني تساليتو هذا الدراري اللي سالات ليا اكثر باسكو فاش كيبغيو يديروا لي ماساج ايتو اوسي. خلاص ريتوالز هذا باش كيعجبني. هاد ريتوالز الاحمر هو اللي كيعجبني عندهم واللي زوين عندهم كو اون فوا كتسالي القرعه بعد الباكاجين ديالهم فن. اون فوا كتساليها ما كتضريش تعاودي تشري كلها كديري ان غوشارج. غنشوف الا يتهز ليا مي اون توكا غير هاد الداخل هذا غير كتهزيه كتحيديه وكتشري واحد غير لو غوشارج كيطيح رخص موان شير كو باش تشريها كلها يعني بالقرعه وكلشي. عجبتني هاد الفكره هذه يعني طابا بزون باش تشري الفو كامل. هذا البنات اللي عيات ما تجرب لي كريم هيدراتون جربي هذا ديال ريتوالز ما غاداش ندمي عليهم. ودايوغ حتى البيض ديالهم حتى هما زوينين.